يلا خلي ابوها يجي يشوف الطرشي، مختلف الانواع. لا والمصيبة حتى تمر. يلا شوفوا للزيتون. يلا ويقول لك امريكا ما بيها ترتيبات. يلا هاي دزوها لابوها خلي يشوف. اها شوفوا للزيتون، الزيتون بجميع انواعه، يعني حتى كل الدول العربية. اي هذا المكدوس مال سوريا ما شاء الله طيب كلش هذا المكدوس. يلا وين ابوها؟ يلا يلا هذا محشى بعد شي يريد. يلا تحياتي للمواطنين.